في هاد لا فيديو غادي نشوفوا شحال خاصكم ديال لي بروتيين pour maximiser l'hypertrophie musculaire باش انكم تكبروا ان موسكل. اختاريت ندوي اليوم على هذا السوجي لحقاش بالنسبه ليا سي ان سوجي تري امبورطون، لحقاش نورمالمون كاينين جوج د الحوايج اللي كيخليو ان موسكل يكبر. الا عقلتوا في اخر فيديو كنا دوينا على الحاجه الاولى اللي هي لو ستيمولوس، يعني لونطرينمون اللي كنديرو. الا عقلتوا كنا قلنا فاش كنمشيو لون سيونس دو مسكولاسيون، يعني كنهزو اون شارج وكنديرو اون كونتراكسيون اي دي كونتراكسيون مسكولير، كنديرو دي ميكرو ليزيون، يعني كنديرو هدم عضلي. دونك فاش كنمشيو للدار ثاني حاجه مهمه اللي خاصها ولا بد نديروها اللي هي خاصنا نراقبوا لاليمونطاسيون تاعنا. دونك خاصنا ضروري اون اليمونطاسيون اللي ريش ديفيرسيفيي، دونك ريش اون بروتيين اون غلوسيد ليبيد فيتامين مينيرو اي فيبر. دونك باش جسمنا كيستعمل دوك لي نوتريمون باش انه يعاود يبني داك الهدم العضلي، باش ان داك الموسكل تيزيد دونك يديفلوبا مع الوقت، يقدر يهز عاوتاني اون شارج بلو لورد كيعاود يتهدم، باش هكا مع الوقت جسمنا تيكبر داك لو تيسيو مسكولير. اللي بغيتكم تعرفوا هو انه لي بروتيين راه ما عندهمش علاقه مع لو موسكل باش انه زعما كيكبروا غير لو موسكل. لي بروتيين راه سي اون موليكول لي فريمون نيسيسير بالنسبه لو كور ديالنا، لو كور هيومان، لحقاش اغلبيه لي سيلول اللي عندنا في جسمنا راه مقادين بلي بروتيين. عندنا لي زونزيم مقادين بلي بروتيين، مثلا الظفار، الشعر مقادين بلي بروتيين، غالبا اغلبيه لي زورغان مقادين بلي بروتيين. دونك سي نيسيسير اننا ندخلوا ديك الماده الخام، ندخلوا دوك لي بروتيين باش اننا كنعطيو جسمنا داك كما قلنا الماده الاوليه باش انه يعاود يغنوفلي ويقاد دوك لي سيلول اللي مثلا توندوماجاو. يعني راه لي بروتيين ماشي ضروري هي للناس اللي كيترينيو، راه سي فالابل حتى الناس لي سيدونتير، يعني الناس اللي ما تيترينيو ما كيديروا اوكين اكتيفيتي، يعني جالسين غير في الدار ولا غير خدمه جالسين ما كيديروش اون اكتيفيتي، خاصهم حتى هما يكونسوميو دي بروتيين في لا دييت تاعهم. الاختلاف فين كاين هو انه بالنسبه للناس كما قلنا لي سيدونتير اللي ما كيديروش اون اكتيفيتي بلوز او موان امبورطونت، خاصهم مثلا على الاقل 1 غرام دو بروتيين بار كيلو. يعني نعطيو ان اكزومبل، واحد السيد مثلا فيه 70 كيلو خاصو 1 غرام دو بروتيين يعني بار كيلو، يعني 70 فوا واحد هي 70 غرام، خاصو يدخل 70 غرام ديال لي بروتيين في النهار كاملو، مقسمه على النهار كاملو. ولكن هذا ماشي هو السوجي تاع هذا الفيديو، حنا بغينا ندويو على الناس اللي كيديروا اون اكتيفيتي، دونك اللي كيترينيو. بالنسبه للناس اللي كيترينيو خاصهم على الاقل، تنقول مزيان، على الاقل 2 غرام دو بروتيين بار كيلو دو بوا دو كور. يعني كيما عطيت داك ليزومبل الاول، يعني واحد السيد اللي فيه 70 كيلو خاصو 2 غرام بار كيلو، يعني 70 فوا 2 فوا 2 هي 140 غرام دو بروتيين اللي خاصو يكونسوميها في النهار كامل، دونك مقسمه على النهار كامل. دابا غادي نديرو اون بارونتيز وغادي نشوفو كاين شنو هما انواع تاع لي بروتيين. نورمالمون كاين جوج انواع تاع لي بروتيين، كاينين لي بروتيين دوريجين انيمال و لي بروتيين دوريجين فيجيتال. يعني كاين البروتينات مصادر حيوانيه، وكاين البروتينات اللي جايين من مصادر نباتيه. بالنسبه ليا هاد لي دو سورس دو بروتيين، هاد جوج مصادر البروتينات خاصنا ضروري ندخلوهم في الديت تاعنا، يعني في الماكله تاعنا، يعني ماشي نركزوا على وحده فيهم. نعطيو ان اكزومبل بالنسبه لي بروتيين دوريجين انيمال، عندنا بحال مثلا البيض، عندنا لا داند، عندنا الدجاج، عندنا اللحم، عندنا الحوت، عندنا الحليب والمشتقات تاعو. هادو باش مزيانين، باش اسونسيال، لحقاش كيعطيو لجسمنا، كيعطيونا دي اسيد اميني اسونسيال، دونك كيعطيو لجسمنا واحد الاحماض الامينيه اللي ما تيقدرش يقادهم، اللي مثلا بحال لي بي سي ا اللي هما لوسين، ليزولوسين والفالين. دونك الا خصنا ضروري نجيبو هاد الاحماض الامينيه، نجيبوهم من لاليمونطاسيون تاعنا باش جسمنا تيدير دوك لي فونكسيون تاعو. اما بالنسبه للمصادر المصادر النباتيه، يعني بروتينات المصادر النباتيه، هما كيعطيونا دي اسيد اميني، يعني احماض امينيه غير ضروريه، ولكن تعطونا معاهم دوطخ نوتريمون اللي خاصنا ضروري ندخلوهم لجسمنا. تعطونا مثلا دي فيتامين، دي مينيرو و دي فيبر اللي ضروري خاصنا ندخلوهم لقبال الصحه ديالنا. نعطيو ان اكزومبل بالنسبه للمصادر، البروتينات النباتيه، عندنا مثلا بحال هكا القطني، يعني العدس، الفول، اللوبيا، هادو تكونوا ريش تامون اون بروتيين. عندنا الاوت، يعني الخرطال، لي فلوكون دافوان، عندنا عاوتاني دونك الذره، الخبز. دونك حتى هادو راه مصادر نباتيه فيهم بروتينات، ولكن دوك البروتينات اللي فيهم، يعني الاحماض الامينيه اللي فيهم، ما غاديش ينفعوا شي واحد بزاف اللي غادي يكبر ان موسكل، ولكن دوك لي نوتريمون الاخرين اللي فيهم خصنا ندخلوهم باش انهم يعاونونا على دوطخ فونكسيون في جسمنا.
دونك خلاصة القول خاصنا ضروري نديرو اون كومبينيزون ما بيناتهم جوج، يعني نكونسوميو دي بروتيين دوريجين انيمال و دي بروتيين دوريجين فيجيتال. نختمو هذا الفيديو نعطيو ان بتيت اكزومبل. كيف ما قلنا واحد السيد فيه 70 كيلو، كيف ما قلنا خاصو كيتريني ما بين 3 حتى 5 مرات في السيمانه، دونك كيدير لا ميوسكولاسيون ولا اي اوتر سبور، خاصو على الاقل قلنا 2 غرام دو بروتيين بار كيلو دو بوا كور، يعني 70 كيلو فوا جوج تعطينا 140. ديك 140 غرام دو بروتيين قلنا خاصو ياكلها يكونسوميها في النهار كامل. نعطيو كيفاش غادي يقدر يوصل لديك 140 غرام دو بروتيين في النهار. اللي نفرض في الفطور فاق كان مثلا 5 البيضات، كل بيضه مثلا فيها كيف ما قلنا 6 غرام ديال لي بروتيين، يعني 6 في 5 هي 30. من بعد مثلا دار واحد اون بتيت كولاسيون، كان مثلا 4 بيرلي، 4 بيرلي فيهم بربعة فيهم 30 غرام تاع البروتيين، تعود 20 حتى 30، دونك 30 و 30 هي 60. مثلا في غدا عاوتاني كان واحد 200 غرام ديال داند، مثلا كل 100 غرام دو داند فيها مثلا 24 غرام دو بروتيين، دونك 24 و 24 هي 48، دونك ها حنا وصلنا ديجا 108 حتى 110 غرام ديال لي بروتيين. و تيكمل داك لو بوزوان دو بروتيين على حساب تاني اش من اليمون بغا ياكل. وما تنساوش كيف ما قلنا راه حتى مثلا الروز لي بات البطاطا دونك غتيكون فيهم الكميه ديال البروتين اللي خصها ولا بد ضروري نحسبوها حتى هي في داكشي اللي غادي ندخلو في النهار كامل. خلاصه القول ردوا بالكم مزيان لاليمونطاسيون تاعكم، راه لحقيتاش ماشي لونطرينمون بوحدها اللي كتكبر ان موسكل كيف ما شرحت لكم في الاول لا فيديو، وماشي لاليمونطاسيون حتى هي بوحدها اللي كتكبر ان موسكل. دونك راه اون كومبينيزون ديالهم بجوج اللي كيؤدي مع الوقت انكم كديفلوبيو ان موسكل. دونك ركزوا على الماكله ديالكم، حاولوا ما امكن ما تنيجليجيو حتى حاجه، يعني الله سبحانه وتعالى خلق التنوع باش انكم تاكلوا كل شيء، يعني كل حاجه عطيوها حقها، كل شيء خاصو يدخل لجسمكم افيك موديراسيون بيان سور. حسبوا لي بروتيين تاعكم، كلوا كيف ما قلنا لي دو سورس، يعني مصادر جوج الحيوانيه والنباتيه. ركزوا تاني على لونطرينمون تاعكم حتى هي، يعني ان لونطرينمون اللي يكون فريمون ستركتوري و بيان بلانيفيي بالنسبه لكل انديفيدو، بالنسبه كل واحد. وان شاء الله راه غادي يكون خير. مع الوقت الميوسكل غيبدا تيديفلوبا بشوي وغيكون تكونوا ان شاء الله ساتيسفي بلي ريزولطا. كنتمنى هذا الفيديو تكون عجبتكم. الى عندكم اي تساؤل كيف ما العاده ما تنساوش تحطوا لي في لي كومونتير. الى عندكم دوطخ سوجي بغيتوني ندوي عليهم حتى هي ما تنساوش تحطوها في لي كومونتير. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم، تابوناو في لاشين، ونشوفكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه.